Marocaine, algérienne. Mix. مرحبا بكم. كيف جاتك المغرب؟ واش اخي؟ رفيق les zombies. الله يحفظك. رفيق لايف. واحد السلام عليكم الاخوان، اش اخباركم؟ Ça va؟ كلشي مزيان؟ الامور هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم قبل ما نبداو نخليكم مع sponsor ديال هذا الفيديو اللي هو المشروع ديالنا فلور رفيق. ال page officielle ديالنا هي هذه. هذا كلام موجه لسكان مدينة طنجه، المدينة اللي كنتواجدوا فيها. عندك اي مناسبه، anniversaire، خطوبه، الولاده، اي حاجه، حنا راه الاشارة ديالك. اللي خاصو شي حاجة مرحبا، ما عليه غير يتصل بينا. النمرة كاينه في la page، كاين ال fixe، النمرة ديال الواتساب. وحتى الا كان شي واحد في مدينة اخرى في المملكة وعنده شي حد بغا يهديه شي bouquet de fleurs في اي مناسبه، ما عليه غير يتصل بينا، حنا راه الاشارة ديالو. وما نساوش حتى الجالية كذلك، يعني كيتواصلوا بينا الناس بزاف خارج ارض الوطن والغرض ديالهم كيتقضى على اكمل وجه. يعني كاينه livraison à domicile، توصل لجميع انحاء طنجه sur place. الخدمة نقية، يعني احسن معاملة تلقاها معنا، بشهادة الجميع، يعني les clients. ما السلعة fraîche، بلا ما نشكروا ريوسنا، نتوما تشوفوا كلشي على عينيكم. كنخدموا اي حاجة بغيتها انت، ما عليك غير تقدم لينا، حنا راه الاشاره. بغيتي بالشوكولا، بغيتي باي حاجه، يعني design، كنخدموا الطوموبيلات، كنخدموا بزاف د الحوايج، يعني الخدمة ديالنا professionnelle. هاد الولد هذا كيخدم من النية ديالو، كيف كنقول لكم، كيقاد لكم. تدخلوا la page غتلقاو الموديلات اللي بغيتو. يعني عندك خطوبه، événement ولا اي مناسبه، ولا تقدر تعطيه الناس اللي عزاز عليك، ماماك، اختك، خطيبتك، ولا المهم شي واحد غالي على قلبك، كتعطيه هاد البوكي راه ما يمكنش. انا j'adore. قلت لكم اول حاجة عجبتني فيه هو ال design. شوفوا لي، شوفوا لي، و le mot الزوين اللي كتب لي. Merci beaucoup فلو رفيق. انا نخلي لكم الانستغرام ديالو. شوفوا، انا نصيحة الناس ديال طنجه، اي événement عندك خذوا لي هاد الجمالية ديال هاد البوكي، راه كاينين بزاف les modèles. بلا ما نطول عليكم، غتدخلوا غتشوفوا le prix convenable، يعني ماشي شي حاجة اللي غالية بزاف. Livraison كيجيبوا لك حتى للدار ديالك، كتوصلك la commande ديالك et voilà. Donc شنو كتسناو تعطيو الناس اللي عزاز عليكم les fleurs؟ حيت vraiment تقدروا تفرحوا كيف ما دابا انا فرحانه. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مزيان، بخير. راه وصلها وشكرا بزاف. قالتها لي، قالت لي واعر دارو، قالت لي حتى الورده زوينين. والله الا قالتها لي هكا، ما نكذبش عليك زعما. ولا قالت لي مسكين راه صيفطها لي وهاد البلاصة بعيده. شكرا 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 بزاف. المنطقة وسط الحيفا. Bonjour monsieur, bienvenue. Monsieur. Une seconde. Une seconde. سكر. No, no sugar. شي دكه تكون مليحة. شكرا. دكه، واش من دكه؟ les fourchettes بالشوكه. شوف. الصحة والراحة اخي الحسن. Marocaine. Algérienne. Mix. الله يحفظك. صحة وراحة. كتبقى ديما هنا ياك؟ مرحبا بك. الله يحفظك. كيف جاك البيت؟ مرحبا بكم. خويا الحسن، كيف جاتك المغرب؟ ما شاء الله. ما شاء الله. مرحبا بكم. انت والعائلة وكل شيء. اول مرة ولا؟ اول مرة. تعاود. Bien sûr. في مبادرة. مرحبا بك. ايوه. وكيف ما كتشوفوا هذه فوتو جماعية مع خوتنا الجزائريين من بعد ما تلاقيت معهم صدفة في ستاد طنجة الكبير، أو بالأحرى ملعب ابن بطوطة. دوزنا أجواء زوينة تما، ريحنا مجموعين، تفرجنا مجموعين، كلينا مجموعين في VIP. من بعد عرضت عليهم الدار عندي. كيف ما كتعرفوا حنا المغاربة معروفين بحسن إكرام الضيف والاستقبال، درنا الواجب علينا الحمد لله. وصراحة كتحس بهم déjà كتعرفهم. حنا كيف ما طبيعة الحال راه عائلة وحدة، جمعنا الإسلام، حنا عرب وخاوة خاوة. حنا الواقع ماشي هو المواقع، zéro فتنة، ومرحبا بأي واحد جا، احترم تحترم، هادشي اللي كاين. هنا دوينا بزاف المواضيع، للأسف ما درتش فيديو. عجباتهم الماكلة ديال المغرب، عجبهم التنظيم، عجبهم بزاف الحوايج هادي بالشهادة ديالهم، وبالخصوص كيسولوا على هادشي بزاف الطريقة باش كتصايب، يعني عجباتهم الماكلة ديال المغرب. جبدنا مواضيع في الكورة، جبدنا في الراب، ايامات كنا تكلاشينا المغرب مع الجزائر. في داكشي كيبقى بين قوسين في روح، كل روح رياضية زعما. المهم كيبقاو خوتنا وحبابنا، ومرحبا بهم في اي وقت، مرحبا باي واحد جا عندنا المغرب، حنا خاوة خاوة. هذه هي الخلاصة ديال القول، وتحياتي ليهم من هذا المنبر، ومرحبا مرة أخرى. هذيك انا هذيك. واش اخي رفيق les zones. الله يحفظك.